السلام عليكم ورحمة الله. اخواتي وحبايبي عاملين ايه؟ طمنوني عليكم. معكم اختكم ام يوسف من قناة بنت العمدة ام يوسف. ان شاء الله النهاردة عايزة اوريكم نسيح الزبدة ازاي. نسيح الزبدة البلدي ونعمل منها السمنة البلدي. ناس كتير بتقولي ما بيعرفوش يسيحوا الزبدة، او الكتير من ربات البيوت يعني او العرايس ما بيعرفوش يسيحوا الزبدة وبتتحرق منهم او لونها بيغمق او يعني ما بتطلعش حلوة. فالنهاردة انا حبيت اوريكم بنسيحها ازاي. بتجيبي الزبدة وتحطي حلة نظيفة على النار فاضية وتنزلي فيها الزبدة وترش عليها شوية ملح وتوطي عليها النار وتخليكي واقفة جنبيها. اهم حاجة ان الزبدة ما بتاخدش سوا كتير، يعني هي في البداية بتقعد تغلي فترة، برضك تبقي واقفة وملاحظة معاها. ماشي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. زي ما انت شايفة كده، مجرد ما بتحطيها على النار بتبدأ في الغليان وتحس ان هي بتعمل رغاوة على الوش كده او ريمة على الوش. في الاخر الريمة دي بتسقط في قعر الحلة، وهي اللي بتبقى المرتة اللي كلنا بنحبها طبعا وبنتخانق عليها. بس بتغلي فترة كبيرة على النار كده، يعني ممكن تاخد تلت ساعة على النار، ممكن تاخد نص ساعة الا 5. المهم انتي لو معاكي الساعة واقفة هتعرفي بالظبط هي تاخد قد ايه، بس يعني انا بتهيألي خدت حوالي تلت ساعة، لان انا لو سبت لكم الفيديو كله كان يعني حوالي نص ساعة الا 5، بس انا شلت منه عشان ما اطولش عليكم برضه. اهو زي ما انت شايفة كده بتسيبيها تغلى على النار، وكل ما لون السمنة تقرب في السوا تحس ان لونها بيبقى صافي وواضح كده، يعني تحس ان لون السمنة بيظهر فبيداري على المية اللي فيها او الريمة اللي فيها. تحس ان السمنة بتطلع على الوش كده وكل الحاجات دي بتنزل تحت في الحلة. هي حلوين زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة تبقى حلة نظيفة مغسولة وناشفة، ما يكونش فيها مية او مكانها اي حاجة تاني. شايفة كده ابتدت الريمة اللي على الوش ابتدت تخف وتبقى عاملة زي الرغاوي الخفيفة، يعني بدل ما هي ريمة كتيرة كده مغطية على وش السمنة بقت رغاوة خفيفة على الوش كده. هي تعتبر يعني بدأت لون السمنة تظهر. انت لو ضفيت عليها في المرحلة دي هتلقي السمنة يعني مختلطة بمية، او حطيتيها في برطمان في التلاجة هتلقي السمنة بتفصل تنزل تحت المية والسمنة تبقى على الوش، يعني تيجي تطلعي من البرطمان تلقي فيه مية في القعر. بس انتي احسن ان انتي تسيبيها تستوي خالص لحد المية اللي فيها دي كلها ما تتبخر وتبقى لونها صافي بالشكل اللي انتي شايفاه ده. شايفة لونها ابتدى يظهر وتبقى سمنة طبيعية صافية خالص ما فيهاش اي رغاوي او اي حاجة. شوية الرغوة اللي على الوش دي عادي لو نزلت لو نزلت في الحلة هتبقى مرتة، ما نزلتش بردك وصبتيها في البرطمان مش بتعمل حاجة، بتبقى على وش السمنة كده. وانتي اصلا كده كده السمنة بنحفظها في التلاجة ما بتحمضش يعني ولا بتعمل حاجة. وهي اصلا يعني احنا بنعرف شكل السمنة البلدي الاصلية لما بتشتريها ان انت تلقي على وش البرطمان الرغاوي دي بتاعت السمنة اهي. انتوا طبعا كلكم عارفين استخدامات السمنة البلدي، واي حد من الصعيد عارف يعني جمال السمنة البلدي واستخدامها. إيه لما تعملي التقلية بتاعت الاكل المسبك وتحطي فيها معلقتين سمنة بلدي كده تبقى ريحة الشقة مقلوبة من السمنة البلدي، بيبقى ريحة البيت كله اللي طالع في السلم بيشم ان حد بيعمل اكل بسمنة بلدي. ولا تعملي بيها فطير مشلتت
ولا لو بتعملي حلويات او مخبوزات وتحطي فيها معلقة سمنة بلدي في قرص مثلا ولا في بسبوسة. يعني انت بتحطي معلقة بتحسي ان اما تاكلي منها كأنها معمولة بالسمنة البلدي خالص، كلها معمولة بالسمنة البلدي. والبيض بالسمنة طبعا، الأكلة المشهورة دي عندنا العيال ما شاء الله ما يصدقوا يلقوا سمنة بلدي. أي بيض في التلاجة ما تلاقيهوش يعملوا بيهم بيض بالسمنة البلدي. اهو شايفة شكلها كده ابتدى يظهر اهي كده، بقى لونها صافي وبقى فيها نسبة الريمة اللي على الوش بقت خفيفة قوي. هي كده في المرحلة دي استوت. لو سبتيها كتير، يعني لو جيتي في المرحلة دي وقلتي لا دي لسه فيها على الوش رغاوي، اسيبها لما تخلص الرغاوي دي لون الريمة دي بيغمق تحمر كده، ولون السمنة تحسيها بقى زي لون الزيت. يعني هي بتفضل سمنة بس ريحتها بتتغير. بس هي في المرحلة دي حلوة قوي كده، السوا بتاعها حلو، لونها مخضر كده وجميل وريحتها مالية البيت ما شاء الله. اهو في المرحلة دي تقدر تطفي عليها، خلاص كده استوت اهي. بس مش تسيبي الحلة على البوتاجاز يعني وتروحي تنشري الغسيل تقولي لا دي لسه هتاخد وقت، ولا تسيبيها وتروحي تتفرجي على على النت، تمسكي التليفون وتسيبيها هتشمي ريحة شياط مالية البيت طبعا. ما اقولكيش. وخسارة يعني الزبدة بنجيبها غالية يعني بالشيء الفلاني، خسارة ما نبوظها يعني ونضيعها كده نحرقها. خلاص يا امارات شايفين هي كده السمنة دخلت في السوا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عليك افضل الصلاة والسلام. يا اخواتي ما تنسوش اللايك الجميل منكم، ده التشجيع منكم ليا عشان استمر وعشان قناتي تكبر. وبشكركم اي حد اشترك في قناتي بنت العمدة ام يوسف، الف الف شكر ليكم. احنا وصلنا كده 200 مشترك ما شاء الله، عقبال ما نوصل ل2000 وعقبال ما نوصل ل200,000 والقناة تكبر بيكم كده وبدعمكم ليا. ربنا يبارك لي فيكم ويفرح قلبكم ويخلي لكم اولادكم يا اخواتي. وما تنسوش اللايك الجميل منكم. وتسلم ايدك يا ام يوسف. هي انا الوصفة مش عاملة فيها اي حاجة، يعني هي حطينا الزبدة على النار سويناها، في الاخر هنصبها في البرطمانات. بس برضو اهو اتونست معاكم شوية برضه. اهي كده استوت خلاص، طفينا عليها، لونها بقى صافي خالص والرغاوي اللي على الوش بقت قليلة قوي. هغرف شوية كده في كوباية الشاي اوريكم لونها ايه. يعني انت ممكن قبل ما تطفي عليها برضو تصبيها كده في كوباية شاي شوية منها وتشوفي لونها. لونها بقى حلو والسمنة بتاعتها نقية كده وحلوة اهي. بصي شوفي لونها، اما توصل للون ده كده جميلة قوي السوا بتاعها اهي. تمام. والله يا بنات بيبقى طعمها تحفة. بيض بالسمنة البلدي، بسبوسة بالسمنة البلدي، بتعملي صينية جلاش، بتعملي صينية مكرونة بشاميل تحط على الوش شوية. يعني الصراحة السمنة البلدي يعني خير في البيت وبركة كده ما شاء الله عليه. بتحسسنا بجو الصعيد وجو الريف كده والحاجات الحلوة دي بتاعت البلد. كده فضيناها في البرطمانات اهي. الكمية الزبدة دي انا كنت شارياها كيلو ونص، كيلو ونص زبدة، عملت معايا برطمان كبير وواحد صغير. يعني بعد ما تصفيها كده وتفضيها في البرطمان اهو، بقول شويه من الريمه على الوش مش هتعمل حاجه يعني حلو. تسيبيها شويه تبرد، يعني تسيب البرطمان يهدى شويه من السخونيه وبعدين تقفليه وتشيليه في التلاجة. اهو بصوا ده شكلها بعد ما غطيناها
شكلها تحفة يا بنات، وبألف هنا وشفا على قلبكم يا حبايبي. ايه رأيكم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومتنسوش تكتبوا لي تعليق حلو. مع السلامة، باي باي.